صباح الخير عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير يا ربي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. بنات، جيتكم بهذا الفيديو جديد بعد تحضيرات تاع العرس وليد خالتي. حبيت نشارك معكم بعد المقتطفات، واش حضرنا، واش درنا، واش يعني واش درنا كامل. نقولوا الف مبروك خالد، ربي يهنيك ان شاء الله، والعقوبة اللي مازال ان شاء الله. لهنا درنا هادو les boîtes، كنا يعني وجدناهم كامل. وانا هادو les boîtes تاع la pâtisserie تاع اللي نديروهم مع الكازوز كامل كما راكم تشوفوا لهنا، يعني راهم هكذا carré باللون ال doré. هاي لكم، انا نحطو فيهم هذوك les pâtisseries كما راكم تشوفوا، تلاحظوا معايا في الصورة. وهذوك les cuillères هذوك اللي ياكلوا فيهم تاني les pâtisseries، هاي لكم باللون الابيض، يعني paquet فيه 50 غرفة. هاي لكم هنا. أنا كنا فقط نحضروا يعني باش نشوفوا واش كاين، واش مازال، واش خص. أنا هذوك العلب تاع لي دراجي اللي يعني نفرقوهم يعني بعد العرس، هادو نحطو بهم هادوك لي دراجي، يعني لي دراجي مع هكذا شوية حبيبات تاع الحلوة. هادو العلب بزاف شابين. شوفوا كيفاش يجوا الشكل تاعهم، يجي كيما العلبة تاع يعني تاع les boîtes هذوك تاع les gâteaux. وهذا البابيو هذا نديروه كي نعمرو هذوك العلب تاع les دراجي كامل، ونحطوه هكذا ونغلقو به هذيك la boîte. وانا هذوك الطراشون اللي نفرقوهم يعني نحطوهم بعد يعني كي يفطروا هكا، باش يعني هذوك les lingettes يمسحوا يديهم. هذيك لهنا راهم واجدين كامل، فيهم هذاك العود تاع ال cordon تاع الاسنان مع paquet تاع mouchoirs و les lingettes يكونوا صغار كيما راكم تلاحظوا معايا. هادوك تاع يعني العلب تاع ال gâteau، les boîtes هادوك تاع الكاطو. ما عليكم لان اللون على بالابيض وال doré ثاني. وهنا papier mouchoir زيادة، وهادو حبيبات تاع الحلوة اللي نعمرو بهم هادوك العلب تاع لي دراجي، يعني درناهم بذوق كابريس، يجوا بزاف هايلين. حبيت برك نشارك معاكم هاد يعني المقتطفات. وهادو الكاطو نديروهم للاولاد الصغار، درنا لهم هاد الكاطو والكوجاك والمبولات. وهنا لي دراجي هادوك باللون الابيض والازرق. وهادو les plats كنا يعني احمرناهم للرجال، يعني وقت القهوة. وهادوك لنا البقالات درناهم داخل boîte هادوك تاع الكاطو. وهادوك les sachets درناهم للولاد صغار. عليكم. وانا هادو les torchons تاني درناهم يعني القهوة ولا les pâtisseries، عفوا انا درناهم هادو درناهم فقط les pâtisseries. وهذوك تاع القهوة يعني وحدهم تاني راهم واجدين. هادو هما اللي درناهم للقهوة، يعني فيهم غرفة والسكر وال torchon. هنا هذوك les kojak قلت لكم اني نديروهم في sachet تاع الاولاد صغار. وهذو تاني درناهم في العلب تاع les dragées. ان شاء الله تستفادوا في هذا الفيديو وتدوا فكرة. وهذه تاني تاع القهوة، يعني راهو واجدين كلش واجد. وهذو اللي نبخوت بال doré تاني نديرهم داخل les boîtes هذو تاع les cadeaux قبل ما نحمروهم. هاي لكم الشكل تاعهم كيفاش يجوا. وهنا في الليل بعد ما يعني كملنا كامل التحضيرات، جبنا الكاطو وعمرناهم، درنا شوفوا يعني الشكل يعني تاع الكاطو روعه. درنا كعك السكر البقلاوه royale مشكلة مع الثوميه مع البقاله. هنا كانت خالتي تعمر فيهم، شوفوا يعني الشكل تاعهم، يعني الشكل هو تيجو ما شاء الله روعه. والكاطو الثاني بنين روعه. هاي لكم حبيت نشارك معكم هاد المقتطفات. وهنا كنا نعمر في les boîtes تاع les dragées، يعني لان العرس تقريبا 200 شخص. هاي لكم هنا هادوك les dragées بقدركم باللون الازرق والابيض، مع هادوك الحلويات تاع الكراميل ولا ال caprice، مع هادوك تاع الحلوات الحلقومه. هاي لكم يعني تشوفوا كيفاش يجيو الشكل تاعهم بعد يعني ما عمرناهم. انا بعد ما كملنا عمرنا كلش. وهادوك تاني ال sachets تاع الولاد الصغار بعد ما عمرناهم درنا لهم علبة تاع jus صغير و gâteau و kojak واللمبوله. وانا هادوك الحلويات يعني قبل هنا قبل ما نعمروهم الثوميه. هنا كعك السكر يجي بزاف روعه، البقلاوه royale. ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو وتدوا فكرة. ما تنسوناش بالاشتراك في القناة وتضغطوا على زر الجرس حتى يوصلكم كل ما هو جديد. انا هذيك المشكلة. ما تنسونوش partage مع الاصدقاء والاحباب حتى تعم الفائدة. وهنا بعد ما حضرنا يعني كلش، انا رحنا la salle. هذه هي بلاصة تاع العريس والعروسه، وهنا بلاصة تاع الدي جي. يعني هاد الصاله بزاف هايلة واسعة. هنا les tables كل واحد في يعني مع العائلة تاعو في la table تاعو. هاي لكم لهنا. هنا بعد الفطور كنا رحنا باش نفطروا. هنا داروا هذيك la salade، يعني كلش راه فيه، يعني الخيار، ال pâté، المايونيز، البيض، ال betterave، يعني كلش كيما راكم تلاحظوا. وهادوك لنا les plats تاع اللحم مع les haricots مع الزروديه، جات بزاف هايلة وبنينه. وهنا تاني كاين plat تاع سكالوب ب la crème والزيتون وال champignons والجبن كما راكم تلاحظوا. وهنا بطاطا، يعني بطاطا sautée، مانيش عارفه في ال four ولا تاني بالفرماج، تجي بزاف هايلة. وهذا الطبق تاع قلت لكم عليه، السكالوب ب la crème والزروديه والزيتون والشامبينيون، يجي بزاف هايل وبنين. انا بعد ما كملنا يعني الفطور كامل، انا العريس كان راح يدير الحنة باش يروح يجيبوا العروسة. احنا هذه هي العادات والتقاليد، كل واحد والتقاليد تاعهم كيفاش يديروا، كيفاش يعني يحضروا. انا هذيك la pâtisserie اللي راح يوزعوا على الضياف، كاين pâtisserie بذوق الفانيلا وال fraise مع choco caramel، يجي بزاف هايل وبنين، يعني روعه ما شاء الله. ان شاء الله تدوا فكرة في هذا الفيديو. وانا هذيك la pièce يعني وصلنا لنهاية الفيديو، يعني فقط شاركت معكم شوية فقط هكا مقتطفات فقط هكا باش يعني تدوا فكرة. انا بالحرف ال S والحرف خ ال K. ان شاء الله يعني ربي يهنيهم ان شاء الله، وربي يرزقهم الذرية الصالحة. ان شاء الله يعجبكم الفيديو تاع اليوم، ما تنسوناش بالاشتراك في القناة وتضغطوا على زر الجرس حتى يوصلكم كل ما هو جديد. في فيديو اخر ان شاء الله. سلام.